ورجعنا بمقطع جديد من لعبة Hollow Knight بدون كاميرا، ولحد هسه ما بعرف وين اروح. Oh what، مرحبا. هذا بده ينزل تحت ويتحداني، okay مش مشكلة. بدي اروح عند الدود عشان بيعطوني مصاري. انقذت كمان منكم، هاتوا مصاري. يا شكرا. اوه والله كمية. اوه انت هان، مرحبا. okay بدور على اشي اسمه ال arena. تمام. لحظة سامع صوت دودة. اوه لحظة. اوه شوي مت عشانك bro. مش ضايل اشي لل 550. بديش اضيع كل مصاري، بدي اجيب القطعة قبل ما اروح. كمان مصاري، مصاري. What؟ اوه جزء من القناع، وبشتري كمان جزء، بضل الجزء الاخير. Okay هذا احسن من المصاري. اذا هات القناع. اوه كنت بحتاج بس 500. ايش هذا اذا؟ انا بدي اشتري هذا المهم هسه. وهيك بضل بس جزء واحد، بعرفش من وين. هسه بقدر اموت براحتي. او لحظة. Oh shit. أو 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 أو. شوف هذا المحل كيف يفتح الباب. Oh well بنجرب الطريق من هان. هذا المنيح صح؟ هذا صاحبي. Okay هذه الطريق مش هي، والطريق تحتها مش هي. بنجرب طريق ثانية. باب ضخم، هالاشي بخوف يعني. برضو منطقة مسكرة جد. اظن هذه المنطقة. اوه سامع صوت كتب الخرائط. لحظة. اوه ال dash، بقدر اوصل. لحظة. Yes nice. اوه انت مش تاع الخرائط. اوه هذول بشتريهم من هان. Okay شكرا. يعني الطريق برضو مش من هان. اخ تبا. هذا اللي مسكر. طب شو اسوي؟ لساتني مش عارف شو الهدف من هالمنطقة. على كل طريق مسكرة؟ مستحيل هذا هو. اوه يا اخيرا. نفس الفكرة، ارض بتهز بس تفتحش. Okay فيش خريطة هان. Okay هذا مسالم. زي البالون. طالما انه مسالم مش ضروري اضربه. Okay مش مسالم، اذا كنت تحتك او تحته بضربك. خريطة. اوه وهذا كرسي. Nice. مرحبا. اعطيه Geo وبيفرجيني اشي حلو. Okay تمام تفضل. What؟ اوه يعني دفعت عشان افتح shop. Useless. خريطة. Okay توقعت. What تتكاثروا؟ Ouch. Okay قتلنا الاول. مع ال dash كل شيء اسهل بكثير الصراحة. Okay ايش هذا الاشي الحلو؟ Charm Notch. غلبنا ال boss، بس كان نفسي اشوف الاشي اللي هناك، بجوز تكون خريطة. انت فخ. Wow. Okay، هذا الاشي بيسمم، يعني الاشي واضح اظن. هاي المنطقة بتخوف شوي. مرحبا. Okay، انت منيح. انت برضو مغامرة. Okay okay، بقابلك قدام. Nice. فكرت راح اكاتلها ولا اشي. اوه what، كيف راح بنط هالاشياء؟ اوه اضربها. Okay، هالاشي راح يكون صعب كثير. Okay صعب بس مش لهالدرجة اظن. ها انتي كمان مرة طلع كتلة كمان واحد، شو مشكلتها هاي؟ فيش طريق هان صح؟ طيب كيف عبرت هي؟ اتوقع بالاشي اللي معها. بقدرش اطلع فوق. Okay. اوه shit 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 shit. Okay okay، انا اسف. لا اوه طلع وين رجعت. وفيش خريطة في هالمنطقة فما بعرف الطريق، تعرف اروح من الطريق الثاني، طريق الباص. اوه في اشي هناك بدي اياه. اوه yes yes yes، okay هذا perfect. What the shit. اوه تبع الخرائط. Yes لحظة، معيش ادفع له، فيش فايدة. تبا. راح اروح على محطة القطار اول. Yes برضو هاي بدها جيو صح؟ اوه لحظة، هذا جزء القناع اللي بدي اياه، كيف اجيبه بس؟ اوه مرحبا، هذا انت. Are you serious؟ اخ shit. Okay شباب انا ضايع. Prove yourself and